Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. حط hard، حط hard، خلينا نجرب. حطوا الاغراض، يلا. انا طقيت ready، طقيت ready. عشان أول شيء تبون نشيل hospital نفسه؟ كيفكم؟ تبون hospital؟ تبون ماريا room؟ لا لا، hospital، hospital احلى احس. hospital ايه، احلى واحدة صح صراحه. شنو؟ راشد دش 10 level 10. بحط الاغراض، wait. ايه. مبروك مبروك. double digit. عقبال 34. انطرني. انطرني. ما شاء الله، مش مدك توصل 34، سبقتني. يلعب روحه الليل، يلعب روحه. كل الالعاب سابقك يا حبيب، كل الالعاب سابقك. ليه ما نحول Dead by Daylight؟ ليه ما نحول Dead by Daylight؟ ما يمدي. يمدي يمدي اذا تبون. اوه، Dead by Daylight، اوه والله كنا يبي له من زمان. ايه. يلا بس شوف راج، شوف ماو انت وعيدان روحوا اول ناس، لا نروح كلنا. يلا speed run، speed run. طلعوا انت، طلعوا الغرفه، خلي كراش. تعال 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 تعال، ماو تحرك. طالع من غير اسلحه. اخذ ال skins، اخذ ال skins واخذ الفلاش او اخذ ال EMF و ghost reaction. يلا يلا يلا. شنو هذا؟ يلا يلا. مات مات. روح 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 مع عيدان. هذا shit طلع لي الوحش. احنا ننطر، احنا ننطر، احنا ننطر. ها لما تعرفون مكان ghost قولوا لنا عشان هي غلط. ما ندش. شنو هذا قاعد يتحول؟ ما وش فيك؟ هذا ال sign. تعال تعال تعال. الله. ايش تبي؟ لا نتحرك، خلينا ننطرهم هني. ليش؟ لما يعرفون مكان ال ghost هني، عشان عندك skins وعندي الراديو، ماكو فايده ترى نروح بس نضيع بس sanity. هم اللي عندهم الاكتشاف الوحش. خلينا نشوف، خلينا نشوف. تراك من سيارة من حاشي يا راجل. انا ايه، انا عند شو اسمه، خلينا نشوف مني. ما وينه؟ مو موجود اصلا. موجود موجود. شكلي انا داش بروحي وما في احد وياي. ما خليك معاه، ماو hard. تقول خلاص انت من الصليب وانا وراش ندش. وين طيب؟ وين وين؟ انا وصلت عند الحفره. روح الحفره سيده سيده سيده، يعني صوب الحمام. يا عمي ما معي صليب، انا ما معي صليب. اي خلاص خليك وياي، خليك وياي، خليك وياي، خليك وياي. ما حيجي اول شيء هناك، ما في شيء. خلنا ننزل تحت، خلنا ننزل تحت. ايش فيك انت؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ صار له possessed، possessed by chicken. نزل 10 درجات هني. عاد هذا وين بس reaction. نزل 10 درجات بس. في voodoo، voodoo، في فودو. لا لا خلك، ما هو ياكد عنده ال EMF. لا ادري ادري. ما الحين ما في علامه، ما في علامه. Let's go. اي غرفه هذه عيدان؟ احنا الحين وصلنا الفودو عند السرداب. ما في شيء فوق، ما في شيء فوق، ما في شيء. تاكد. خلينا نشوف غرفة التحاليل. ما فيها شيء، ما في شيء. اكثر sign كان تحت بالسرداب. خلينا نرجع مرة ثانية. والعادة يحرك الاغراض اذا موجود. انيان مو. والله لو يصير 5 ما راح يدري، يضحك. ماو تعال وينك؟ جاي جاي موجود. فوق فوق فوق، تعال هني. مع انه نزل بس خل نروح هناك، خل نروح فوق. الصوت هناك. اشرب ماي، اشرب شاي. يا معود خوفك دش فيه اليني والمفروض نروح غرفته الحين. لازم نوقف هني يا عزيز، بس وينك؟ لا. الغرفة ايش فيك؟ قلت لي سرداب ها؟ شنو هذا؟ شو اللعب اللي بس واقف؟ مو عن سليم. خايف على الراضه. مو عن خايف على راضي. ما فايدة نلعب بدون لازم نعرف مكان، لازم نعرف مكان. والله اقسم بالله والله ما اقدر اتحمل انا. لازم نعرف مكان، اتوقع بدون اتوقع نعرف. انت بتطالع انا وش وش بطالع يتكلم راديو بروحي ولا مع احد؟ انت اللي عندك راديو المفروض هم داش من زمان. لا بطالع. قاعد اسمع ما صوت، يصير ادش بدون. قاعد اسمع صوت شباب. شباب. ها ها ها، EMF EMF. هني هني. ايوه، لا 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 لا، لا بالممر بالممر شباب، هني هني بالممر. okay رد علي بالراديو. Freezing temperature، freezing freezing. صدق؟ Freezing temperature، ايه. خلاص قطوا الاغراض وخذوا الصليب الثاني. ماو. انا عندي صليب هني. خلاص خل العيدان بس. انا اقط الاغراض. Manifest manifest وخر. ماو قط لي EMF واخذ الصليب، او لا قط شنو عندك شيء ثاني؟ قط ghost reaction. هني وخر وخر. Ghost are here، ghost are here، ghost are here، manifest. تعال يا انا سكرت، انا سكرته. Manifest. ما راشد هني تشوف stains فيه الغرفة هذه. Ghost are here، manifest. راح ال EMF. ماو يجيب الكاميرا، يجيب الكاميرا. Manifest. ولا خلينا نجيب الكاميرا ونجيب الصليب. يلا. Manifest. لو يمديني نجيب شيء واحد بس. Show us sign، show us sign. احذف ال light عند الباب وروح كمل. Manifest. لا احذف Show عندك. Yourself. راجع راجع. احذف اي شيء، احذف اي شيء، احذف اي شيء وروح. انا سكرت الباب. Show yourself. تعال راشد وين؟ شفت stains؟ ما في stains بالمكان هذا الممر. ما في. شوف هني ورا يامي. Manifest. Show yourself. Ghost can you talk؟ Show us sign. Manifest. Manifest. يما يما. من حذف. اوه. Manifest. Show yourself، show yourself. المكان freeze. Can draw. الله وينك راشد؟ تعال هني تعال. Show yourself. اتوقع ال EMF راح يصير هني 5. خلي الحين كاو كاو هذا شنو؟ Show yourself. Manifest. قاعد يتكلم. ايه R. Show yourself. انتبه تعال راشد بيسوي hunt. تعال وين رايح؟ بده يموت، بده يموت. راشد ال stains بس بالمكان اللي يكون هو موجود فيه، لا تفتح المكان كله. Okay. Show yourself. شنو هذا؟ شنو هذا؟ Manifest. قول له لا. Okay okay. شيء يستانس. 5 مو. 4 4. جد جد. 5 5 5 5 5. شفتوا ورانا؟ 5. Hunt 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 hunt. Hunt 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 hunt. احترق الصليب. خلاص. زين شو نسوي؟ نطلع؟ خلينا نروح السيارة، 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 هذا شو اسمه؟ اختاروا ال ghost. حطيت لا لا شنو انا اختار السيارة؟ يا ايش فيك انت؟ كله مستعيد، كله مستعيد، ايش وراك؟ الكاميرا حاطينها، خلينا نشوف ال ESG وش اسمه. والله مش مستعيد. كلب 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 سوى hunt. والله جبت الاجوب ما هو قاعد يركض على الجنب، انا عرفت انه hunt. لحظة خلينا نشوف ال evidence. Fingerprint في والله شنو؟ شنو هذا؟ شفته 0. يا امي انت 0. اوف انت 22 تو داشين. اوف شلون؟ انا كنت بموت انا. شلون كذي؟ انت هو صار 5 وصار ما رد علي. عشان صليب اتوقع. ما في ESG reaction صح قصدي هذا. لا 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 لحظة لحظة. Fingerprint في كانفاس في Stains ما في. ESG في stains ما في spirit box في ال stains بس اللي ما في. ما رد علي. انطر انطر يمكن يطلع بال ESG ولا يرسم. و fingerprint. لحظة احنا قلنا يعني. لا لحظة لحظة اي الحين واحدة من الثلاثة او الاربعة. صعب. Wait wait. لا الصليب يدش. انطر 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 الحين. عادي ترى يطلع بسرعة ال ESG ويوخر، فركز على الشاشة. ادش كلمة معي الصليب، ادش كلمة معي الصليب. لا ما نبي الصليب الثاني يروح عشان نخليه حق اخر اللعبة، حق ال mission الثاني. انطر، مشكلة مكانه خايس يعني ما نقدر حتى نحاول الصوب الثاني. انطر انطر انطر. Show us sign. شلون من هني تتكلم؟ انطر انطر. الحين بيطلع بويك ترى، مدة ثانيتين ما ادري ثانية ونص يطلع بال ESG. ركز. شلون يامي صار 23؟ خذيت pill. كم واحدة؟ الحين في واحدة. مراحل راح تفتح بعد ولا ايه بس؟ في فوق الست سبع مراحل بعد، بس انا اتوقع النظام مرحلتين بالسنة، ثلاث مراحل بالسنة، شيء كذي. والله اهم شيء نالف متى بالسنة، عرفت؟ نفس ما له شغل، ما نزلت. وخر اندرو تيت. يمكن نفس ستريت فايتر اتوقع. اي نفس ستريت فايتر. وخر خلينا نشوف ال ESG. يا ليل. انا ايش رايكم انا اختار؟ ولا نقص بسرعة. عطني الصليب، عطني الصليب وعطني ال spirit box، عطني الصليب وعطني ال spirit box. ما منكم فايده. خوافين. عطني الصليب وعطني ال spirit box. مشكلة قلت لك مش عندي الصليب، يقول ما بيستخدم الصليب، ما عندي صليب. عند ماو. عطني انت هذا. بالصليب. امشي امشي امشي. يلا امشي. امشي امشي امشي. امشي. انا اقل sanity ومو خايف، انت ايش فيك خايف؟ امشي بسرعة يلا. انا قايل لك اول شيء اروح بروحي، تقول لا الصليب خلص يحترق. لا لا بسرعة بسرعة، speed run speed run عزيز. Speed run وهذا ال ghost هاي طبعا الحين. دايك محميكم يا شباب. لا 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 لا، لا تجي لا تجي. ليه؟ Ghost are you here؟ لا ما يحتاج تنقص sanity. شوف الكاميرا، ركزوا على الكاميرا شباب. Manifest show yourself. Are you here؟ Show us a sign. ايوه show us a sign. Manifest ghost can you talk؟ Manifest can you talk؟ بسم الله شنو هذا؟ شوف احنا لما نكون موجودين يبلش الشغل، يبين يبلش. Manifest يا ليل. Manifest Show yourself. ها يبا لا بس مو hunt مو hunt مو hunt مو hunt. Manifest ارسم يا غبي ارسم، اطلع. Show yourself. Manifest ما راح يرسم، شكله fingerprint تصدق. Hunt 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 hunt. اطلع اطلع اطلع. انا ودعت، انا ودعت، ودعت الملاعب. وين ودعت؟ سرق الصليب، سرق. اقول hard luck يا الربع، اطلعوا واخذوا اي ghost ونمشي برا، لا احد يقول لي ليش. والله سريع هذا، شفته؟ انا عارف، انا عارف منو. دور اكثر واحد active شكله هذا عبدول. عبدول ابليس، مو ابليس هذا. شنو ال design هذا شكله، شفته؟ هذا Revenant، Revenant تصدق؟ شنو الاشياء اللي شفتوها زين؟ ولا كان صفر. اللي هو شنو؟ سريع ياكل ال sanity وايد. الادلة اي بس EMF 5، EMF 5. هو Oni اتوقع، Oni اتوقع Oni. اي صح صح Oni Oni تصدق Oni بتشوف ال sanity نقص. ولا كان مرتين وصلت صفر. Oni Oni انا اقول Oni Oni Oni. لا شكلكم ما شوف شكلك شو يغيرون. شو سويت؟ اخترت Oni. كيفكم؟ انا اخترت Oni. اختاروا انت و شنو هذا؟ صرنا اربعة انا وعيدان. شنو هذا؟ كل سيارة ناخذ 3500، ناخذ 3500 اذا عرفنا القصة صح بس. اكيد Oni. Oni صدقني، اذا مو Oni ما نغير اللعبة. يلا السيارة السيارة. اروح اكمل ال sanity حقي 77. Oni واذا قربت منه كان عنده على طول ال sanity تصير صفر. 93 ال sanity حقي 93. كمل المهمة. من 93؟ انا ما تقدر روحك تموت. تبي تجرب روحك؟ انا وماو احنا اثنين. شوف شوف شلون. خلينا ندور شو اسمه. Okay ال collect salt bags وتحط الفيران بهذا وتلقون ال gun. تعال تعال بسرعة يا شدينك خلينا نسوي. روح وياهم عزيز، روح وياهم. انا اثنين. وانت اثنين اخذوا ال sanity، هم اخذوا ال sanity. ما عندي بلعوه ما الحين. لا ليش راح اسوي لهم hunt بدون لا يصير. انا ما خذيت، انا اخاف اموت. اي بس 45. ما ادري، بس شوف ما ادري، ما هو 96، ما راح يهجم عليه، بس لا تبقون مكان الوحش، راح ينقص حيل. ايه روح روح قدام. إيه، غرفة المدير، دور بسرعة والصالة. انا اقول اذا يا hunt راح اقول لكم بكون عند الباب. يلا روح روح، انا اشوف الشاشة. اذا عزيز اذا خلصوا السلاح بسرعة روح اخذ المسدس. راح اخذ. إيه، يلا يلا. السلاح قول لي. يلا يلا. يصير اخذ بدون لا اخلص المهمات الباجية اذبحه. اي سكر الباب، سكر الباب، سكر الباب، انحاش انحاش، ما هو انحاش. يا ليل. انا مت. بطل بطل تبطل. امشي. راشد مات، راشد مات. خطة ماو، خطة ماو التبن، خطة ماو التبن، قلت لك يا اخي. خله كمل ماو، كمل ماو كمل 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 خلاص ماو روحك. كمل كمل كمل، تقدر تقدر. حرام موتة راشد على الفاضي عشان اصير موتة راشد على الفاضي، روح كمل. اذا لقيت بالغرف البطاقات قول لي. زين؟ okay. نقدر نرجعك راشد تدري؟ اذا لقى بطاقات ماو. ادورها. بالصالة ما لقيت شيء ها؟ لا. دور عاد لازم فار، وقلنا شنو salt و انا اقول لك اذا خلصوا المهمات راح اقول لك. ما راح اقول لك اذا صار hunt اصعد فوق انحاش، مو تجي عند الباب. لانه هو سكر باب ماو، سكر باب. انحاش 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 انحاش. اصعد فوق. طف ال light، طف ال light وانحاش بعيد. ترى هو بطيء على ما يجيك، بطيء على ما يجيك. وايد active هذا. hard luck. وين سريع والله، مسكني بسرعة. اقول لا تقولي سنة 96 مالك. ما عندي. لحظة، هذا مو، لحظة، شو اسمه؟ مو Revenant؟ Revenant ما له شغل بال. لا لا، ما في M5، ما في M5. ما في M5، سنتي ما له داعي، ما له شغل. خلينا نشوف. اوني صار 4500. اعطاكم شيء؟ ابو غشده قاعد يبكي. راشد قاعد يسبه وسب. قلت انا اطلع اعطيكم 4500، اعطوه 4500. عادي عادي عادي. والله عادي. تخيل راشد بس ghost died يعطوك 4500 بس. ها هذا شو اسمه؟ دبد دبد.